السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وصفة اليوم جد فعالة، وهي وصفة للكحة اللي تكون الكحة ناشفة، الكحة هذيك الجافة، الكحة الموسمية. ولادنا اللي راهم يديروا الفولطونين، اللي عندهم الحساسية من البرد ويقعدوا يكحوا طول العام، للربو، لجميع أمراض الكحة اللي تجي سواء شتوية سواء عابرة سواء موسمية. هاد الوصفة هذه وصفة القرنفل، كما راكم تشوفوا وصفة فعالة. هذه عن تجربة، أنا جربتها لولدي وجابت لي معاه نتيجة ما تصدقوش. كانت عنده كحة مزمنة، كما نقولوا حنايا على طول العام. صدقوني والله العظيم لا جابت معاه نتيجة. هنايا هذا القرنفل كما كنتم تشوفوا، نشرو قرنفل، نشرو حوالي 10 ميل عند العطار، ونجيبوا حبة القرنفل كما راكم تشوفوا فيها هنايا بها بالزهرة. هنايا نقلعوا لها هاد الزهرة هنايا راني قربت لكم. نقلعوا لها هاد الزهرة كما راكم تشوفوا هنايا، ها هي الزهرة قلعناها. تبقى لنا غير هاد المسمار، يبقى لنا غير المسمار كما راكم تشوفوا هنايا. ها هو نقلعوا 10 نتاع مسامير تاع قرنفل، كل وحده نجيبوها نقلعوا لها هاد الزهره ونحطوها على هاد الشكل. نقلعوا لها الزهره، يليق نقلعوا الزهره، ما خلوش الزهره فيها، تجينا على هاد الشكل. ها هي. ونجيبوا مصفات نديروا هنايا 10 تاع العيدان، 10 تاع المسامير هادو، نقولوا له مسمار قرنفل 10 كيما هكا. ونجيبوهم دوك، انايا ندير 10 ونشللهم نقوهم ونشوفوا كيفاش نديروهم. انا اخواتي ها هما كيما راكم تشوفوا، راني شللتهم درتهم في مصفات، شللتهم. ها هو المسامير تاعنا، هنا راهم عندي 10، ها هما 10 تاع العيدان، 10 لا اقل ولا اكثر. نجيبو هنايا كاس ونحطو فيه هذوك المسامير تاعنا القرنفل بدون زهره كما قلت لكم، نحطو عليهم القليل من الماء على حساب كما نقولوا اللي يشرب حوالي جغمه هكذا، غير شويه ماشي بزاف. هنايا نخلوه ليله كامله، ليله كامله يطلق لنا هذاك المفعول تاعه، هذاك القرنفل يولي لنا الماء صفر، يولي لنا على اللون يدي داك وتجي هذيك مليح. هاد الوصفه هذه مليحه حتى لاجونسيف اللي عندهم اللثه تاعهم تكون فيها ابسي، تكون فيها حاجه تكون ويشربها، راهي تداويه ان شاء الله. هنايا انا راني كما شفتوني درت له القليل من الماء، غادي نغطيه ونخليه يبات ليله كامله. كي بات لي ليله كامله غادي نوريكم كيفاش يصبح. هنا اخواتي كما راكم تشوفوا، ها هو الماء اللي درناه تاع القرنفل، شوفوا كي ولانا على هذا اللون، يولي لنا صفر كما راكم تشوفوا هكا. هنايا اخواتي نقلعوا هاد العيدان اللي راهم في الكاس ونشربوا الماء على الريق. هنايا الماء نشربوه مده 15 يوم متتاليه، 15 يوم متتاليه باش تكون عندنا كما نقولوا، باش ينفع فينا هذا الدواء نشربوه كل يوم على الصباح على الريق. كي نوضوا الصباح نشربوه، ومن بعد عاد نشربوه مراه القهوه تاعنا. نتمنى الوصفه تاع اليوم تعجبكم وتجربوها، راه مفيد جدا وراه مجرب. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته، في فيديو اخر ان شاء الله.